اول حاجة هنجيب البصارية وننضفها زي ما انتوا شايفين اهي يا جماعة، جميلة جدا. بنشيل الراس، هتتشال بالامعاء زي ما انتوا شايفين كده. بوريكم ان هي جميلة وبتلمع، حلوة اوي يا جماعة. انا كنت عاملاها معاكم صينية قبل كده، شوفوها جميلة برضو اهي. تتشال بالامعاء بتاعتها، بتتنضف زي ما انتوا شايفين كده. بنضفها وبخلص كل الكمية اللي معايا، بنضفها زي ما انتوا شايفين كلها. نضفتها كده زي ما انتوا شايفين في المصفى وغسلتها بالليمون. دلوقتي انا جبت دقيق وقلبتها في الدقيق، ومن الدقيق كده بلتهم بمية. بجمع 6 وحدات مع بعض. الحتة دي اتقطعت يا جماعة مني، مش عارفة راحت فين. زي ما انتوا شايفين كده بجمعها وبقلبها في الدقيق وبالمية من الديل كده. بروح بالمية بتمسك مع بعض زي ما انتوا شايفين كده. ده زيت قلية البطاطس الاول، وبعدين هقلي البصرية معاكم. لازم الزيت يسخن معانا، لازم الزيت يسخن معانا الاول كده زي ما انتوا شايفين، على درجة حرارة عالية الاول. وبعدين بهدي النار علشان البصرية تتحمر كده وبتتقرمش زي ما انتوا شايفين كده. هي يا جماعة انا حاطة 6 وحدات، جمعتهم كده. وبعدين حطيت مية من الديل كده وراحت لازقة كده زي ما انتوا شايفين 6 وحدات. وبقت زي المروحة كده، على اشكال مروحة. اهي يا جماعة جميلة جدا اهي، بوريها لكم اهي. هقلبها الناحية التانية كده. انا هديت النار عليها نار متوسطة، ما تكونش عالية قوي عشان تستوي البصرية معانا. اهي يا جماعة بوريكم بجمع 6 وحدات كده مع بعض. بجمعهم وبنيجي من عند الديل، بروح لازقاهم كده زي ما انتوا شايفين مع بعض بالدقيق. ده الرز الاحمر. بصوا يا جماعة بعد ما طلعتها اشكالها جميلة جدا، والاطفال هيحبوها. جميلة جدا ومنظمة ازاي، شوفوا جميلة جدا. هعمل معاكم برضو البتنجان المشوي طحينة. ودي التتبيلة من اللي انا حطيت عليها البسارية اللي انا قلبتها الاول في التتبيلة دي، تتبيلة السمك العادية. وبعدين بقلب كده الطحينة اللي انا هعمل فيها البتنجان المشوي. اقلب كده وعصرت ليمون وحطيت زيت اهو يا جماعة، وملح. الملح انا حطاه مع تتبيلة السمك، انا محتاجتش ملح. البتنجان ده انا شويته، انا كنت عاملاه معاكم الطريقة دي قبل كده. وحطيت دبس الرمان، بيخلي البتنجان المشوي جميل جدا يا جماعة. جربوا البتنجان بالطريقة دي، جميلة جدا. بصوا الرز معايا استوى. الرز ده الأحمر اللي هو بطماطم، جميل جدا. بصوا البسلة شكلها معانا حلو ازاي، وانا قدمتها بالطريقة دي يا جماعة. جميلة جدا ومنظمة والاطفال هيحبوها. جربوها بالطريقة دي. وانا قليت بطاطس صوابع معاها، والبتنجان المشوي الجميل بتاعنا، والسلطة البلدي العادية كده، والرز الأحمر الجميل. أنا عاملة معاكم الحاجات دي قبل كده يا حبايبي. بصوا البسلية شكلها جميل ازاي يا جماعة، مقرمشة وجميلة. لازم تجربوها بالطريقة دي. وانا بقلبها في الدقيق، الحتة دي اتقطعت معلش يا جماعة. وقليت بطاطس كده زي ما انتوا شايفين. ألف هنا وشفا يا جماعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.